وليدات. هو شوفوا انا شوفوا شوفوا البنات، شهيتكم بالجنة. بكري بكري 600. جينا ثلاثة، جينا زوج. شهيتكم بالجنة. أي. هذه مازال ما كليتهاش، اليوم غادي ندوقها. كل خطرة في السيمانة ندوق وحدة، غير خطرة في السيمانة. ايوا البنات، كي راكم؟ بصحتكم، ربي يهنيكم. بصح راح نقول لكم ما حناش متعشيين، هذا راه في فطوري فطرت، قلت لكم نسيت. فطرت اليوم الخبز بالحوت. اي سندس سترى روحها اليوم تتحرر فلسطين، فلسطين. يا سندس الله شكر بكم فلسطين شيء. شيء يا سندس كاتبة وجود شيء تستر yaptım ya. Bugün şey bitiyor. Savaşı bitiyor. غادي ندوق هادي ونقول لكم الا بنينه ولا ماشي بنينه. بسم الله. شابه، شهيتيني كي تجي جيبي لي وحده. راني في بليده، ما تنساينيش نجيب لك ولا نجيب لك كما قال لك جات في الكنافه. تستاهلي الدنيا، الكنافه خاصك. لا هذا حليب ماشي ايران، حليب. هذا ما سنة، هذا حليب جي او ايران، ما يجيش مع الكنافه. كي تمشي تكوني هكا باغية تسهري، باغية تشربي قهوة زعما كنافه، يجيبوا لك الحليب. ها هو هذا حليب، يجيبوا لك الحليب ويجيبوا. السلام عليكم البنات. السلام عليكم لاباس كاع. لا مش بلاد مش مذكر. Alors يجيبوا لك الحليب ويجيبوا لك ال dessert وال pistache والصوالح. البرد البرد على بالكم راه عندنا البرد. قلت له روح السي محمد، نروح نمشيو لدارنا، نبدل قشي، نلبس survêt، نلبس سروال ونجيو. قال لي كي تمشي غادي يجيك الرقاد ما تخرجيش. قلت له بصح كون مشيت والله ماني خرجت له. قال لي غادي ندبر لك شال وداري ما راهش بعيدة غير قريبه. قال لي ندبر لك شال غير واحد. دبر لي شال. İstemiyorsunuz. Dolmuş benim 140. Dolmuş mu? 142. وليك فاطمة تاع فرنسا. ايوا هذيك هي البنات. كي راكم، واش اخباركم، واش درتو واش ما درتوش، كلشي جديد. صحتكم يسلمك عمر، شيتكم بالجنة. كاكم هنايا كاع نعرضكم قهوة معايا. برد عندنا الحال، واو برد. اليوم كانت كاينه شوية سخانه، بصح في الليل بارد، الدعوة باردة. راني وريت لك الخاتم، لاباس عليك. راني غاية عمرو، نتوما راكم غاية. على بالكم واش كيفاش جاييني، واش جاييني كلي راني في رمضان وجايين نديرو السهرية رمضان. والله جايتني كي رانا دايرين سهرية رمضان. تهبل كنافة تاع حمراء، تهبل. على بالكم كاين كنافة حتى بالشوكولا. وردة الأمل، merci beaucoup عمري، حفظك. Sana diyorlar ki hasbinallah ve ni'mel vekil fik Şarukhan. شكرا. قال لك شكرا. Neden şükran diyorsun dede? Hasbinallah ve ni'mel vekil. Ne demek bu şimdi? Hasbinallah ve ni'mel vekil bilmiyorsun ne demek. Ben hasbinallah ve ni'mel vekil. Ne yapayım bilmiyorum. Sana böyle diyorum. بصحتكم يسلمك. نتوما باينه بلي دروك راكم ماشي نتعشاو. تعشيتو ولا مازال؟ حنا راه عندنا 10. سيهان سلطان يجاوبني هنا عمرك. قلت لك واش راكي تاكلي؟ كنافة. كنافة تركية. بالصحة والراحة. يسلمك عمري، بارك الله فيك. قلت لكم جايين هنايا الحليب المتعة اللي جايين كلي هكا أجواء رمضان، كلي تعشي فطرنا في الدار وجينا جاك شباب شعرك طلعتي. يسلمك، نتوما تبغوني هكا. الحليب لا تهي تاعي، لا تهي هو يشرب تاعها وانا اللي نشرب لا تهي تاعي. حنا تعشينا وغسلنا المواعن وحنا 8. صحاتهم غاية تعشاو بكري. حنا دايرين سهرية رمضان، توحشنا رمضان. وراه غير يطيح هذا مبغاش يرتب. ايوا واسم راكم ديروا؟ واش راكم ديروا بالبنات؟ قولي لي برد اسطنبول في ديسمبر برد برد. اسطنبول غير برد. Sana bir şey oluyor tamamen. Gerçekten doğru. Balık yerken boğazında kalıyor. Gerçekten. Ben dedim bugün hastaneye gideceğim kesin. Biliyorsun ne yaptım? Ne zaman yiyorum ya. Evet, balık yerde biraz yiyorum, yiyorum. Böyle yiyorum. O yüzden çıktı. Çiğnemiyorum. Öyle büyük çıkart yiyorum onu. Koktu. بناتي في دارنا. أنا جاية في ديسمبر 1. مرحبا بك. تاع البرد. البرد يدخل في العظم. البرد تاع هنا هو قال لك very البرد. اللي فيها روماتيزم ما كاين لا جيم. Yiyorum ناكل هي yiyorum. ايش معنى yiyorum؟ كتعلمي معايا التركية استعرب بيك. Yemek yiyorum يعني راني ناكل الماكله. Yemek هي الاكل، yiyorum اكل. يعني ناكل. Yiyorum. برافو عليك. أنا جاية في ديسمبر باش تخرج أسناني. مليح مرحبا بك. انتي ماشي اللي سقسيتيني البارح ولا البارح تاني. Afiyet olsun yenge hanım, amcam oğlu Urfa'dan selamlar. Kim hangisi? Mutlu Yılmaz. Oo Mutlu. Amcaoğlu aleykümselam aleykümselam. Urfa'ya selamlar, çok büyük selamlar. Bütün Urfa'ya selam. Valla amcaoğlu bak, tek İstanbul, Urfa'daki nefe yok galiba, İstanbul'da da var. Görüyorsun. Amcam oğlu, ben az kaldım boşanacağım, haberin olsun. Çünkü kaç sene evlendik ama Urfa'yı halen de tanımıyorum. Böyle gölü görmek istiyorum. Ama getirmiyor beni, ne yapayım? Boşanacağım, kendime gideceğim. Ne zaman Urfa beni götürüyorsun? Vallahi gidelim efendim. Her cevap aynı. Vallahi Urfa'ya gidelim ya. Aynı cevap. Vallahi Urfa'ya gidelim ya. Ben kendimi tek gideceğim. Gideceğim yani. Amcaoğlu Urfa'dakiler nasıl, iyi mi? Yengem, çocuklar hepsi iyi mi? Sıcak mı? Burada çok soğuk. Orada deniz var mı? Orada deniz yok. Yok. Deniz yok, balık göl var. O kadar. Ama güzel yerler var bence orada. Var var. Tamam, yakın bir yerde insanlar oradan nerede gidiyorlar denize? Baraj var aşkım, baraja giriyorlar da. Baraj mı? He. İçinde mi? He. Gerçekten. Vallahi. Ama sadece erkekler orada, kadınlar geliyorlar mı baraj için? Erkek. هلا لاني نهضر معاه. حط انتي يعني مريم احمد خوه صح، يعني كيفاش نقولها هنايا عم احمد اللي رسل لي message دابا قال لي بصحتكم مرحبا بكم. تلاني قريبا نقول لكم بالعربيه صاي اللي فهمني بالتركيه نفهم شو قلت. يا عمري ناس سويسرا يحبوك، انا فين نموت عليكم. Herhalde bugün şey bitireceğiz çünkü açız. Yemek yemedik. الله يبارك عليكم. Merci beaucoup عمري يحفظك. هكا يجري مع بعض الخاتم ولا انا نسقت ما يجيش هكا. انا درت هكا. Amcaoğlu fazla yedirmeyin, baya kilo almış yenge hanım. Yok, zayıfladım, böyle kamera fazla gözüküyor ama gerçekten zayıfladım. O biraz kilo aldı. O da diyor ki bana fazla yedirmeyin, ben kilo aldım. Tamam ama ben zayıfım ben, o fazla aldı. O da öyle diyor zaten, ben diyor kilo aldım. Evet. Hatta kamera daha fazla çıkıyor. Değil mi? Ha. Fazla çıkıyorsun. Ama kilo aldım gerçekten, doğru. انا وفاء من Amcaoğlu yengem iyi bakıyor, ne yapayım? İyi bakıyorum vallahi. İyi bakıyorum ama Urfa beni götürmedi. البنات عيب. عمو والله. راجلي راهم يتفرجوا فينا عيب. Ne diyor? قال لي واسم كاين. عم راجلي راه يتفرج فينا عيب شو ماشي Ya yemin عمه. et benim ayarımı bozmayın. خالة خالة يا ويلي ما وليت نفرق حتى بين العم والخال. خالة يتفرج فينا. Ne diyor, ne diyor? Kim ne diyor؟ Yemin et. كل البنات راهم يقولوا. Allah emanet olun. Allah eksikliğin vermesin. Teşekkür ederim. Sağ olun. O kim? Mutlu Yılmaz. Ha. Amcaoğlu sen de Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak, herkese selamlar. Hoş geldiniz. Sensiniz onun halinde biz yemek yiyoruz. Künefe yiyoruz. Urfa'da nasıl olur? İyi olsun. Yine söylüyoruz. Bir saat Uşak'ta burada olacak. Gel künefe yiyelim amcaoğlu. Değil mi? سلام سندس حبيبتي نحبك ياسر الله يحفظك وديري لي dédicace. اسمي OK ميرنا. Merci beaucoup عمري ميرنا، تحية كبيرة لك عمري. هذا راني عطيك الكمة تاع عاود عمرها لي سندل. Evet. يا سندس والله غير توحشت تركيا، راني في 2019 والله ما زرتها. زوريها راكي طولتي. روحي روحي عمري، مرحبا بك. روحي نتلاقاو ونتقهواو ونجيبك تاكلي كنافه avec un grand plaisir. شهيتيني بالكنافه انا يا راجلي كل يوم بلا ما نكمل لكم l'histoire كم عارفين. والله العظيم لو قلت له نمشي غير دارنا راه قريبه 5 دقايق ب l'auto، 5 دقايق. قلت لها نمشي للدار نلبس survêt نلبس الجين نلبس حاجه تاع الليل ونجي. قال لي لا كي تمشي ترقدي، قال لي غادي ترقدي، قال لي ما تبغيش تخرجي. C'est vrai والله كان مشيت ما نخرج. Yengem al gel Urfa'ya çiğ köfte zamanı, içli köfte zamanı bekleriz. Ay keşke gelsek. Getirmiyor beni işte. Duyuyor musun? Ne diyorsun aşkım? Duymadın ne dedi? Yok, ne dedi? Al çiğ köfte yiyin diyor. Urfa'ya gelin dedi. İnşallah. İnşallah. Amcaoğlum diyor. Geleceğiz, beni geleceğiz getirmiyor. Amcaoğlum. Bilmiyorum neden. Beni neden Urfa'ya getirmiyorsun? Bana açıklama yapar mısın aşkım, şimdi? Urfa'da seni kaçırırlar, başıma iş alırsın. Ya. Urfa senin gibi bir güzel bağ görmemiştim. Nazar değmesin diye götürmüyorum. Yok yok, güzel kadınlar var orada biliyorum. Dünyada senden güzel kadın var mı aşkım ya? Var. Nerede var? Ben tanımıyorum. Öyle mi? Maalesef. Senden daha güzel bir kadın tanımıyorum. صندوق البارح بنتي لي سمينا اليوم تبع بصير. انا قلت لكم البارح كنت دايره تليفون هواوي، اليوم راني دايره ايفون، وكيكون قريبه ليك يبينك سمينه. انا ماشي كما تشوفوني في الكاميرا، والله ما تشوفوني في الكاميرا. كنا فجابه ولا تهبل تهبل. هذه اول مره ناكلها. الخطره اللي فاتت على الفرماج كل خطره ناكلوها، والخطره اللي فاتت اللي درناها ثاني اول مره ناكلها. اليوم قلت له ما ناكلوش تاع الخطره اللي فاتت اللي قبلها، ناكلو حاجه واحده اخرى. كلينا هذه طب. الله يدوم هناكم امين اجمعين. انا كي جيت لتركيا راجل تاعهم ها ما فهمتش. جيت وعيطت لك ما هزيتيش. ما numéro عيطتي فيه؟ numéro تاعي ولا تاع الخدمة ولا وين عيطتي؟ وين صحتكم؟ روحي يا مها ميرسي. ونبيلة gelecek ya, burada götüreyim ona. Ameliyattan sonra. Önce getir bence. Evet. Önce. أنا نحبك ياسر، نتمنى لك كل خير يا أطيب إنسان يا عمري أنت ميرنا. أنا تاني نحبك ياسر. قلتي لي بلي التراكة عقليتهم dure جاو في الأتراك، بصح حنايا متفاهمين. شوفي خطرات تشلقلك وخطرات تسمع على العسل كيما كاع الغاشي، كيما اللي في الجزائر، كيما اللي هنا في الترك، كيما اللي في بلاصة واحدة اخرى. وين ما تمشي تلقاي المليح والقبيح. انتيا فاش طحتي؟ كما قال كل واحد ربي يعطيها على حسب نيتها. انتيا كيفاش فاش طيحي؟ ما نقولكش كاع كيما راجلي، وما نقولكش كاع قل من راجلي، وما نقولكش كاع خير من راجلي. كل واحد وكاين فاش، كاين المليح، كاين القبيح، كاين الخشين، كاين الرومانسي، كاين اللي كاع ما على بالهش. بصح la majorité كاع يبغيو نساتهم، فهمتوا؟ Aşkım ne diyorlar ki? Ne diyor aşkım? Dedi kızımın koca 24 saatini var ve sanki oyun yaptılar. Normal. Söyle bana. Normal normal حبتهم normal. حبوبتي. لبنات لبنات. Ay. قلت لها قالت لك Ben onu çok seviyorum, o beni çok seviyor. Ayrılamıyoruz maalesef. قلت لها قالت لك وحده يضل دايما معايا تقول سحراتها، قلت لها ترجمتها لها، قال لي normal normal حبوباتي. قال لي هي تبغيني بزاف وانا نبغيها بزاف، c'est pour ça ما نقدروش نتفارقوا. كان مشيت مع صاحبك التقهوى ماشي خليتني في الدار، والله قلت لها خليني غير نلبس هذا الشال تاع مولين القهوة، قلت لها خليني غير نلبس حاجة نمشيو للدار نلبس ونجي معاك. عطيت تمشي كاع كي تمشي للدار ما غاديش تولي تخرجي، راحي معايا كاع. والله البرد وقعد لي هنا قدام الطاقة، هنا ما كانش شوفوا يديا تخرج، شوفوا الطاقة ما كانش، الهواء برده. الله يدومها ميرسي. حليب حليب عمري، حليب واش مشرب نتوعكم بنيتكم، حليب حليب شرب ديك المهرة. نضحكوا عليك الناس اللي معانا اللي يقول لك جاهله كاع كيما هكا، ما تفرقش بين الشراب والحليب. استغفر الله رب الغفار. ربي يدوم عشرتكم. ميرسي عمري. معاك نصيرة من جلفة، ممكن نحكي معاك اختي؟ ربي يحفظك. merci beaucoup عمري، ربي يهنيكم ويسعدكم يا رب. ما تهميش هضره الناس، الله يوفقك في كل شيء. امين ميرنا. merci beaucoup عمري. شبعت والله شبعت. هذاك السالي تاع الحليب اللي شربته، شربت. L'amour n'a pas d'âge. سهيلة عمري، انتي عمري الكبدة، انتي باينة بلي مثقفة. ما كاين اللي ما يعرفهاش، l'amour c'est pas d'âge، n'a pas d'âge. لا دوكا الا كنتي صغير عندك راه عندك retour d'âge، ولا راه عندك علاش ديتي صغير ولا ديتي كبير عاود، ولا ديتيه في l'âge تاعك عاود. المهم ما تسلكيش كش ما ديري، ما تسلكيش، على خاطر حنايا كي نزادو حنا نختارو مع من نتزوجو ونختارو كلشي، ما عارفينش بلي ربي راه داير لك حياتك كاع من A jusqu'à Z، ملي تبدل. ما تخرجي لهاد الدنيا حتى تموتي. بصح هذاك كيعرفها تلقايها جاهله حتى تكون مكملة الجامعة نتاعها، كاين اللي عندها هكا تخلف. Bunu biraz kapatsın mı? Non. İstiyor musun? كاين اللي يحسب اللي ملي زاد وهو مختار حياته كيما هكا. بنيتي ربي هو كي تقول لك ما تزوجوا في الارض حتى تزوجوا في السماء. انا نحبك انتي والراجل متوالمين، الله يبارك يدوم محبتكم. الله يسلمك. شوفي الراجل عيبه جيبه، نقطة، عيبه جيبه، ما تقولي لا ديتي على الدراهم ولا والو. انا يا وسم خاصني من الراجل يشري لي ويحوس بيا ونعيش كي نبغي انا، وهو وسم راه باغي، راكم عارفين شنو باغي. هي صاي عندنا زوج صوالح نبغيو من بعضياتنا point final. انا راني باغي نعيش كما نبغي، راني عايشه كما نبغي، ما خاصني حتى حاجة الحمد لله، ما خاصني حتى حاجة. ça y est le reste يبقى عندي. جيت daha var. O adam gidiyor yukarıda mı gidiyor aşağıda? Kim o? O bir tane gri giyiyor mu? O adam. Bence spor mu yapıyor, yürüyüş mü yapıyor? Olabilir. Yürüyüş. Çünkü su elinde var. Aşağıda da dünya yok. Yukarıda da gidiyor. حرت في الناس اللي تدخل بين الظفر والحمام. العدالة تحيري، روحي الصباح تشوفي les commentaires درك ما راه كاين والو، راه غير ناس ملاح. لا غالب على بها حنا ما تطورناش. Az kaldırsın mı? Kaldırabilir tamam. Az kaldır. ماشي بالله على الزاج. Benim çay da soğumuş. وانت اللي باغي. اوه علامة، اوه علامة. وين تتولي البلاد السيمانة الجاية؟ السيمانة الجاية البلاد. السيمانة الجاية نود البلاد ماشي غير قريب. ربي يدوم عشرتكم بخير. عقبال اللي مازال، عقبال اللي ما داوم. Ama şimdi üşümesin aşkım. Tamam. ما كاين لا سهر لا مكتوب، سعدنا ياسر. حبك مؤخرة كبيرة كيفاش؟ Selam البنات ضحي. Burada neden böyle oldu? Kabuğu gözüküyor değil mi? ايوا واسم تقول لهم، تا واسم تهضر معاهم، واسم تقول لهم. محال تشتيه صح، كش ما بغيت ما نشتيهش ما نشتيهش. سقسيوه هو لا نشتيه ولا ما نشتيهش ومن يقولوا لا.